بصوا يا جماعة، نظرا للخلافات اللي حاصلة على الأستاذ الشيخ علي جمعة، وإنه في ناس كمان بعدها مستغربة اعتراض الناس أو مستغربة انتقادات الناس على اللي بيتقال. أنا عايزة بس أقول 3 حاجات هشرح وجهة نظر الناس فيها، لان انا لما بحس ان في خلافات بحس ان في حد محتاج يكلاريفاي بس الخلافات دي طالعه من ايه. اول حاجه انه اي شخص بيخاطب اودينس معينين او جمهور معين او بيخاطب جيل معين او سيجمنت معينه من البني ادمين لازم يكون دارسهم كويس، لازم يكون عارف الطريقه اللي يتكلم بيها عشان المعلومه توصل لهم دينا او غير دينا. فبالذات الناس ذو فقه ما ينفعش لما يجي يقول حاجه يحصل عليها خلاف او تتفهم غلط، تتفهمش يعني ايه. فاللي طالباه يبقى فيه استفاضه اكتر من كده. ما ينفعش حضرتك تقول يبقى العلاقه بين الولد والبنت فيها عفه ونسكت. لا، يعني ايه عفه؟ وايه الليميتس للعفه دي؟ والولد اللي في السن ده يعرف العفه منين؟ ما هو ممكن بالنسبه له اي حاجه تبقى عفه. فلازم يبقى فيه استفاضه اكتر وشرح اكتر للمعنى اللي بيتقال. تاني حاجه، مش معنى ان في واقع عندنا ان احنا في حاجات كده بنسميها في علم النفس برضو مش دينا، بنسميها في علم النفس نون نيجوشيتبل، اللي هي حاجات غير قابله للنقاش. ففي الدين بنسميها حاجات محرمه او محلله، دي غير قابله للنقاش بدليل ان ربنا نزل لنا المصحف. في حاجات بقى فيها استفتي قلبك، في حاجات اعقلها وتوكل، في حاجات ربنا سايبها لدماغنا وعقلنا ان انت تاخد القرار فيها. ده شخص ذو فقه، حتى لو الواقع ده موجود وحتى لو اولادنا بيعملوه يبقوا عارفين ان ده حرام. على الاقل يبقى بينه وبين نفسه كده عارف انه بيعمل حاجه غلط. لكن انا لو قلت له لا عادي ويبقى نص نص واللي هو سبتها كده مواربه، اي حاجه مواربه بتزيد عن حدها. الشخص ذو علم وذو فقه يكون عارف الطريقه المناسبه للجيل اللي بيتكلم بيها. انا عارفه ان حضرتك خايفه انه لو قعد يحرم كل حاجه ما الجيل ده مش هيتقبل منه الكلام، انا فاهمه، بس معنى كده انه يحلل لهم حاجات. دي وجهه نظري اللي ملهاش علاقه بالدين. انا دلوقتي واحده مش محجبه، انا عارفه ان انا برتكب ذنب، ربنا يهديني يا رب وابعد عن الذنب ده، بس انا عارفه انه ذنب. في فرق ان بقى حد يحلله لي فابقى بيني وبين نفسي انا زي الفل، انا تمام. الناس فهمت الكلام غلط لان مفيش استفاضه في المعلومات ومفيش الطريقه لدماغ الجيل ده. العيال فاهمه الكلام بطريقه مختلفه. هو لما عرف انه في عفاف الجيل كله ببوستس بقى بتريقه بكل حاجه، فهم انه ايه ده؟ طب احنا كل علاقاتنا مع البنات فيها عفاف عادي وبننزل مع بعض ونخرج ونسافر، بس احنا في عفاف ما بيننا. وانا عارفه ان ده مش ذنب الشيخ على فكره، هي الفكره في الميس اندرستاندينج، في عدم الفهم، في عدم الفهم ده، لان المتلقي هم جيل صغير مش فاهم. فبس انا اعتراضي الوحيد ان الطريقه تختلف شويه ويبقى في استفاضه، ونتفهم ان الناس دي مش قصدها انها على فكره احنا كلنا نفسنا عيالنا يعيشوا مرتاحين ويعملوا اللي هم عايزينه وفي نفس الوقت ما يغلطوش. دي طموحنا في الحياه كلنا. الناس بتعترض لان هي خافت من الكلام ان اولادها فهموه غلط. هي دي وجهه النظر.